La team، جعلتكم كاع بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اينما كنتم حيثما وجدتم. هي 2:30، هذا وين كملنا الشغلات اللي كانوا عندنا. رانا دوكا داخلين للبيرو باش نكملوا نبريباريو الديكور. جبنا شوية les lumières زياده، جبنا هكذا اموراتنا et ان شاء الله on va préparer le contenu الواعر من 2013 2014 ورواح. راح نحكي لكم كل حبوبه صرات لي، كل حاجة بارطاجيتها في les réseaux. نعاود نفكركم ولا نفكر bon اللي كانوا يتبعوني من بكري، ونحكي للناس اللي ما يعرفونيش كيفاش جوزت les étapes في حياتي. donc ماشي غير هاد l'étape، زعما ماشي غير هاد les derniers temps اللي جوزت عفايس واعرين، جوزت عفايس من قبل كحوله هكذاك، ولكن c'est juste pour motiver الناس، pour motiver نموتيفيكم انتوما باللي كلشي يقدر يندار، il faut برك y croire. مثلا راح نوري لكم ونحكي لكم على عادل كي ما كانش اكزيستي كامل، ما كان والو، ما واحد باباه ويماه يعرفوا à peu près. ومن بعد نروحوا étape par étape، كيفاش بديت، واش درت، واش افونسيت، وين لحقت، مع من كنت ندور. donc il y aura des étapes هكذايا et même نلحقوا même انا ومرتي كيفاش تلاقينا. donc نحكي لكم des détails، نحكي لكم les débuts، نحكي لكم بزاف صوالح راح يموتيفيكم انتم باش تشوفوا باللي الدنيا هادية c'est juste باك on est رانا on est des passagers في الدنيا هادي، نركبوا نجوزوا نحبطوا، السلام عليكم. donc voilà، نتكل عليكم par contre انه تبارطاجيو maximum، انه ديروا les commentaires، les j'aime. ماذا بيا انه هاد الخدمة هادية راهم رايحين اكون رايحين تبينوا لي باللي voilà vous êtes intéressés لهاد الحاجة وراكم تنتيريساو بها. donc ماذا بيا من نهار اللي نلحقوا ل 500 كنبدا نحط la vidéo الاولانية وانتم تدعموا، الدعم الدعم الدعم، و il y aura plein de surprises من بعد. والله العظيم je vous promets، ان شاء الله باذن الله هذه ما كلش بيد ربي، راح يكونوا بزاف حاجات شابين. et voilà، احنا on y croit وفيها خير.